سلام البنات، واش راكم؟ اليوم راح نبارطاجي معكم فيديو شوية مختلف وكاين بزاف اللي يحبوه تاع الجهاز. نبارطاجي معكم quelques trucs اني شريتهم، ماشي كلش mais اني حنوريكم عفايس شوية. كما راكم تشوفوا شريت هذا l'ensemble تاع Zara. شوفوا ال détail تاعو شحال شباب ولبستو ما نحكي لكمش يا البنات. انا غير شفتو في المانكا حبيتو، وحبيتو في la couleur هادية orange بزاف شابه، surtout وحده brunette تجيها بزاف شابه. شوفوا البنات، هدايا jupe فيه في les côtés مفتوح، وهذا تاني راكو شايفينه كامل، ما كاش لي ما شافتوش. هدايا تاع short bustier ام دايرين حاله. voilà البنات، شباب بزاف تانيك في لبستو. وهذه la robe تانيك تاع Zara، ما كاش اللي ما شافهاش هذه la robe ولبستها ما نحكوش عليها، بزاف شابه، surtout داك ال détail الفتحة اللي جاية من الفوق بزاف جاية شابه ولبستها بزاف cute. voilà البنات، وتانيك كي تشرو شرو دائما la taille كبيرة عليكم، بالكو تشرو la taille تاعكم parce que راح تزيدوا plus tard. شوفوا هذه تانيك la robe جاية في الباج بزاف بزاف، لبستها magnifique، جاية لتحت شوية لل genou وبزاف شابه، surtout دوك les boutons وفيها فتحه شوية. ال tissu تاعها بزاف شباب magnifique وتجي serrée على ال corps تاعكم، تجي مزيره وفيها ال détail هذاك في les épaules جاية مكمش شوية بزاف هايلة. شوفوا هذه la robe، راكم راح تقولوا لي هذه la robe c'est quoi؟ هذه la robe هذوك les biseaux biseaux كي تتلبس راح تتجعد على لحمكم، بزاف شابه. وهذا ال pull bleu، شوفوا تاني ال détail تاعو، هذا تلبسوه مع جين ولا مع slim راح يخرج magnifique. انا وجاني في l'idée في راسي لبسو معاه هذا ال blanc slim. شريت تاني هذا blanc، وفي السراول تقدروا تشرو واحد noir، واحد blanc، واحد في ال gris. هادو تقدروا تيتيليزيوهم مع كل حاجة تكون عندكم من الفوق. voilà البنات، تاني راح بارطاجي معكم هادو les bustiers. كما راكم تشوفوا هذا ال bustier تاني لبستو بزاف شابه. قلت لكم البنات دائما شرو la taille كبيرة على la taille تاعكم اللي راكو فيها دوكا، خمو plus tard باش ما ترموش كامل الحوايج اللي تشروهم خسارة. alors البنات، نزيدو نبارطاجي معكم هذا ال pull deuxième، bustier deuxième جاي في ال orange، جاي في هذاك ال détail تاعو pierre هكا بزاف شباب. voilà البنات، هادو تقدروا تمونطيو لهم كاش des fuseaux jeans هكا ولا تلبسوهم تحت ولا ديروا لهم des fuseaux في الصيف التاني كيسلكوا ويجوا بزاف شابين. وهذا تانيك السروال جاي هكايا خفيف بزاف، راكو شايفينهم هادو كيجوا larges، ديروا لهم هكا bustier من الفوق ويجيو شابين بزاف البنات. انا ديت هذا وعندي واحد في ال noir تاني، ديت شريت واحد في ال noir وبالك نزيد واحد اخر. وهذه البيجاما اللي حبيت نبارطاجيها معكم، شوفوا شحال جاية شابه. انا عجبتني هذه البيجاما، دات لي عقلي، surtout اللبسه تاعها بزاف جاية cute. alors البنات، مع pantoufles تجي شابه هكا في الباج و accessoires في شعركم تانيك serre-tête وبزاف لبستها magnifique البنات. voilà البنات، لحقنا الى اخر الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم هذه la vidéo. وخطره على خطره راح نبارطاجي معكم هكا عفايس راني نديرهم في الجهاز. انتم ما عليكم ديروا j'aime و commentaire وتفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد. في ملتقى ان شاء الله، سلام.